السلام عليكم حبابنا، السلام عليكم، كي راكم؟ غاية. اليوم جبت لكم وصفة كانوا يديروها جدادنا بكري. جدادنا كانوا يعملوا هاد المكفول اللي هي الشريحة. الشريحة هادي نديروها، نحلوها ونديرو سنيفات التوم كيما راكم تشوفوا. نبلعوا عليها ونديروها في البلارة تاع الزداج، ماذا بيكم تكون بلارة تاع الزداج، ونغمروها بالزيت الزيتون. كيما راكم تلاحظوا راني ندير الحبة تاع أو الطرف تاع الثوم، وراني نديره في البلارة، ومن بعد نغمرها بزيت الزيتون. وهذه تناولوها على الصباح صباحا قدام لا تشربوا القهوة. مليحة لي بومون، مليحة للحساسية، مليحة يعني لكل شيء للصباح. تناولوها وهي مليحة للصحة تاعنا، وإن شاء الله تتمتعوا بها، وهي حلوة، حاجة حلوة وتتمتعوا بها. وشربوا داك الزيتون، زيت زيتون عفوا، غادي نديروا فوقه شرائح من الليمون. هذا كاع الزويد تاعه يطلقوا ومليحه لصحتنا، وان شاء الله بالشفاء عليكم. وشكرا.